واخيرا شعللها ومطرها، مو بس جوائز محضرة لكم، حتى احلامكم راح تحققها. من اليوم صوري راح تلقوها بكل شوارع ومحطات بغداد، اللي بيها كود من تمسحوا راح نحقق احلام هواية منكم. تدرون شلون؟ كل اللي عليك تشتري شعللها ومطرها سويه وتاخذ لها صوره او تسوي فيديو وتسوي لي tag على هاي صفحتي، وراح تلقى سكنونو موجود بكل محطات بغداد، وكل الصور المحطات راح تلقون هذا الباركود. الجوائز كلش هواي وراح نحقق هواي احلام. تجي قبال المحطة او ال board وتفتح كاميرتك على الباركود وتدخل هنا، من بعدها راح يحولك على صفحة اللي بيها شنو اسمك، ولازم تكتب اسم صفحتك على المنصة اللي راح تنشر بيها الصورة او الفيديو، وتسوي mention او tag لاي صفحة من صفحاتي، بعدين رقمك ومواليدك واكيد شنو امنيتك، وبنفس الثانية راح توصل لنا امنيتك. انا بس امنيتي اعرف شنو امانيكم. صعبة. صعبة كلش. مع الاسف عليكم، سكنونو لديكم لا خوف عليكم. واذا كنتوا باي محافظة بالعراق راح تقدرون تشاركون بالحلم. اخذوا screen لهذا الباركود ونشروا صوره او فيديو لمنتج سكنونو واكتبوا احلامكم. وهذا هو رقم طلب المنتج والوكالات لكل المحافظات من الشمال للجنوب. راح انتظر صوركم وفيديوهاتكم وراح اقرا كل احلامكم، ومن هذا الاسبوع راح نبدي نحققها سويه ان شاء الله. سكنونو لديكم يحقق امانيكم.